Ajustement. في هذا الفيديو هذا غادي نشرح لكم الدرس ديال l'ajustement. اول حاجة مناش، شنو هو ajustement ومناش كيتكون؟ اول حاجه، ajustement هو l'assemblage de l'arbre et alésage. يعني ملي كيدخل l'alésage، ملي كتدخل l'arbre في l'alésage كيتسمى ajustement. يعني اول حاجه، شنو هو l'alésage؟ L'alésage هو واحد trou وكيتسمى ال contenant. يعني l'alésage هو واحد trou و l'arbre كيتسمى ال contenu، هو واحد الحديده. يعني ملي كتدخل الحديدة في داك trou كيتسمى ajustement. وشنو هو الصيغة ديال l'ajustement؟ كيفاش كيكون؟ اول حاجه، كيتشتركوا بجوجهم في هذا le nombre هذا، كيتسمى ال cote nominale، وهذا كيتسمى le symbole de tolérance ديال l'alésage. L'alésage ديما كيكون inscrit au premier، ديما هو كيكون الاول وكيكون حرف كبير، و l'arbre كيكون هو عاد اللي كيجي، l'arbre هنا اللي كيجي الثاني وكيكون الحرف صغير. يعني كيكون عندنا ال cote nominale commun، عاد ال symbole ديال l'alésage، عاد ال symbole ديال l'arbre. ودابا شنو هما les types ديال l'ajustement اللي كاينين عندنا؟ Ajustement avec jeu، ajustement avec serrage، ajustement incertain. شنو هو الفرق ما بين الثلاثة هادو؟ اول حاجه، عندنا ajustement avec jeu، يعني ملي كتدخل l'alésage في l'arbre، ملي كتدخل l'alésage في l'arbre وكيبقى لينا واحد شويه، واحد la distance، كتبقى لنا واحد المسافه صغيره. ملي كتبقى لنا هاد المسافة صغيرة كنقولوا بان ajustement avec jeu. Ajustement avec serrage، يعني ملي كندخلوا، لا لا لا، هو هذا ملي كندخلوا l'arbre في l'alésage. L'arbre قلنا هو trou، يعني هو هذا الجنب وهذا الجنب، هذا هو l'alésage، وعندنا l'arbre هو هذا اللي كيدخل في هذا l'alésage. Donc الحالة الاولى عندنا اللي هي هذه اللي كتسمى avec jeu، يعني ملي كيدخل l'arbre في l'alésage وكيبقى عندنا واحد شوية ديال المسافه. ملي كيبقى لنا شوية ديال المسافة كيتسمى avec jeu. الحالة الثانيه، ملي كنبغيو ندخلو l'arbre في l'alésage ولكن ما كيقدرش يدخل. علاش؟ حيتاش كيكون l'arbre كبر من l'alésage، كيكون l'arbre كبر من l'alésage، كنقولوا avec serrage. علاش؟ حيتاش l'arbre ما قدرتش تدخل في l'alésage. وعندنا l'ajustement الاخر، ajustement incertain. اش كيعني ajustement incertain؟ يعني ملي كندخلوا l'arbre في l'alésage وكيكون بحال هكا، كيكون بهذه الطريقة هذه، يعني ما كيكونش عندنا واحد الخويه بحال هكا، ولا ما كيكونش عندنا l'arbre كبر من l'alésage، يعني كيكون قد قد. هادو هما la différence ما بين هاد الثلاثة هادو. وخاصكم تعرفوا واحد القواعد اللي ضروري كيتحطوا في التمارين وخاصكم ضروري تفهموهم. اول حاجه، عندنا عندك ajustement avec jeu. ملي كيقولوا لكم مثلا حسبوا لي ال jeu maximal و ال jeu minimal، كيقولوا لكم في الاخر شنو هو le type d'ajustement. نتوما كتقولوا واش ajustement avec jeu ولا avec serrage ولا incertain. نتوما كيفاش تعرفوا واش avec jeu ولا incertain ولا serrage؟ اول حاجه، كتحسبوا ال jeu maximal وال jeu minimal. الا حسبتو ال jeu maximal لقيتو كبر من zéro، وحسبتو ال jeu minimal ولقيتو تا هو كبر من zéro، كتقولوا بان ajustement avec jeu. عقل هادي مزيان، يعني خص ضروري يكون ال jeu maximal كبر من zéro، ال jeu minimal كبر من zéro. اول حاجه، مناش كيتكون شنو هو ال jeu maximal؟ يعني كيفاش حنا غادي نحسبوا ال jeu maximal؟ ال jeu maximal راه كيساوي cote alésage maximale ناقص cote arbre minimale. وعندنا ال jeu minimal هو العكس ديال هذا، يعني هو ال cote alésage minimale ناقص cote arbre maximale. يعني هنا الا كان عندنا ال jeu maximal كنديروا l'alésage maximal عاد ناقص arbre minimal، وإلا عندنا ال jeu minimal كنبداو ب l'alésage minimal عاد ناقص arbre maximal. هنا قلت لكم الا حسبنا هذا ال jeu، طبقنا هذه القاعدة وحسبنا ال jeu maximal، وطبقنا هذه القاعدة وحسبنا ال jeu minimal ولقيناهم بجوجهم كبر من zéro، كنقول ان l'ajustement avec jeu. وعندنا الحالة الثانيه، عندنا الا حسبتوا ال jeu maximal وال jeu minimal لقيتهم صغر من zéro، يعني كنقول بان ajustement avec serrage. والحالة الثالثه، الا لقينا ال jeu maximal كبر من zéro وال jeu minimal صغر من zéro، كنقول بان ajustement incertain. وعندنا عاوتاني واحد الطريقة باش يمكن لينا نعرفوا واش avec jeu ولا avec serrage. الا شفتوا هنا، الا عندنا l'arbre كبر من l'alésage كنقولوا avec serrage، وإلا عندنا l'alésage هو اللي كبر من l'arbre كنقولوا avec jeu. كما عندنا هنا في الشكل هنا. الا شفتوا هنا فهاد ملي شرحت لكم قبيلة قلت لكم ان هاد البلاصة هادي هي avec je. علاش؟ حيتاش الا شفتوا هنا عندنا واحد شوية ديال المسافه، يعني عندنا l'alésage اللي هو هاد ال trou هذا كبر من l'arbre، يعني عندنا l'alésage كبر من l'arbre، يعني قلنا avec je. هي اللي هادشي اللي درنا هنا، هاي avec je الا كان l'alésage كبر من l'arbre. وهاد الحالة الثانية هادي الا كان avec cirage، الا كان عندنا l'arbre هو اللي كبر من l'alésage. ياك رجعتوا للشكل هنا، كما شرحت لكم قبيلة قلت لكم انا البلاصة ديال avec cirage. علاش؟ حيتاش الا شفتو مزيان غادي تشوف هذا هو l'alésage وهذا هو l'arbre. الا شفتو هنا l'alésage كبر من l'arbre، الا شفتو زعما هاد l'arbre هذا كبر من l'alésage، يعني كما قلت لكم هنا الا لقيتو l'arbre كبر من l'alésage راه غتقولوا avec cirage. يعني عندكم جوج ديال les possibilités باش تقولوا شمن type يقدر تعرفوا. يقدر يشدوا الشكل تلقاو arbre كبر من l'alésage تقول انه avec cirage، ولا تطبقوا هاد القواعد هادو. ولكن الاغلبية ديال التمارين كخصكم ضروري تطبقوا هاد القواعد هادو، وباش تطبقوا هاد القواعد خاصكم تحفظوا هاد جوج قواعد اللي هما ال jeu maximal وال jeu minimal. نمشيو دابا l'ajustement. كما قلت لكم في الاول ديال الفيديو بان ajustement كيساوي l'alésage زائد l'arbre، يعني ملي كندخلوا l'arbre في l'alésage كيتسمى نوشان ajustement. وعندنا قلت لكم بان ajustement اللي هو l'alésage زائد arbre ها est constitué par l'assemblage de deux pièces de même dimension nominale. يعني راه طلب منكم الاستاذ نهار الامتحان ولا في الحصة طلب منكم شنو هو التعريف ديال l'ajustement، كتقولوا ليه نتوما بان un ajustement est constitué par l'assemblage de deux pièces de même dimension nominale. هذا هو التعريف ديال l'ajustement ومختصر. نمشيو دابا جوج قواعد اللي بقاو لينا، اللي هو ملي كيطلب منكم l'intervalle de tolérance ديال ال jeu، عندنا فيه جوج ديال القواعد اللي ضروري كيتحطوا في الامتحانات وفي التمارين. عندنا اول حاجة l'intervalle de tolérance ديال ال jeu كيساوي l'intervalle de tolérance ديال l'alésage زائد l'intervalle de tolérance ديال l'arbre، ولا يمكن لنا نطبقوا هذه القاعدة الثانية اللي هو بان l'intervalle de tolérance ديال ال jeu كيساوي ال jeu maximal ناقص ال jeu minimal. نتوما في الاول ملي كتحسبوا ال jeu maximal وكتحسبوا كتطبقوا هذه القاعدة، وكتحسبوا ال jeu minimal كتطبقوا هذه القاعده، وقال لكم في السؤال اللي بعد منه حسبوا لي l'intervalle de tolérance ديال ال jeu، اش كديروا نتوما؟ كتشدوا ال jeu maximal كتنقصوا من ال jeu minimal كيعطيكم l'intervalle tolérance ديال ال jeu. ولا يعني هاد جوج قواعد ديال l'intervalle tolérance ديال ال jeu ضروريين باش تحسبوا هاد l'intervalle tolérance ديال ال jeu. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو هذا. تسناو الفيديو الجاي اللي نخدموا فيه التمارين بخصوص الدرس ديال l'ajustement. وإلا عجبكم الفيديو خلينا واحد الاشتراك، واحد like في القناه، واحد ال commentaire ما فهمتوش شي حاجه، والسلام عليكم.